بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنك ابتليتنا في أرزاقنا بسوء الظن، وفي آجالنا بطول الأمل، حتى التمسنا أرزاقك من عند المرزوقين، وطمعنا بآمالنا في أعمار المعمرين. فصل على محمد وآله، وهب لنا يقينا صادقا تكفينا به من مؤونة الطلب، وألهمنا ثقة خالصة تعفينا بها من شدة النصب، واجعل ما صرحت به من عدتك في وحيك وأتبعته من قسمك في كتابك قاطعا لاهتمامنا بالرزق الذي تكفلت به، وحسما للاشتغال بما ضمنت الكفاية له. فقلت وقولك الحق الأصدق، وأقسمت وقسمك الأبر الأوفى، وفي السماء رزقكم وما توعدون. ثم قلت فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.